قرفة، كبابة، زنجبيل، وتقدروا تزيدوا ايضا فلفل ابيض. انا ما كانش عندي برك، على بها ما درتوش. انا مالفا ندير فلفل ابيض. Donc نبداو مباشره. عندي هنا الكركم، راح نستعمل 4 مغارف كبار هكذا. بسم الله. ثلاثة، نزيدو هنا مغرفة كبيرة قزبر، ومن بعد باقي المكونات راح نستعملو.